السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا مايدين كوزينة. اليوم جبنا لكم وصفة تاع طمينة هايلة وسهلة لجميع المناسبات، ان شاء الله تنال اعجابكم. من اجل هذه الوصفة نحتاجو 2 كيسان ونصف تاع سميد متوسط، كاس تاع عسل، كاس تاع زبدة، 3 مغارف تاع حليب، مغرف ماء زهر، وللتزيين نحتاجو حلوة الترك، الجوز واللوز والقرفة. نبداو نحطو السميد تاعنا في المقله حتى يتحمر، ومن بعد نحوه ونخلوه يبرد. في هذا الوقت نروحو نحضرو العسل تاعنا. فوق نار هادية نحطو الزبدة تاعنا تذوب في كاسرونه ونخلطوها شوية، ومن بعد كي تذوب نزيدو لها العسل. وكي تذوب نحوها من النار ونزيدو لها الحليب ونخلطو شوية، ومن بعد نزيدو الماء زهر ونخلطو تاني. ونبداو نضيفو لهذا الخليط السميد تاعنا بشوية ونخلطو مليح. لكن الملاحظة الهامة هنا تتعلق بدرجة الحرارة تاع السميد اللي لازم يكون بارد، والخليط تاع العسل لازم يكون سخون. كي توجد الطمينه تاعنا نروح نحطوها في طبسي ونزينوها كيما حبينا. وها هي النتيجة، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما تنسوش تضغطوا على زر ال like وتابونوا la chaîne.